بصي يا ست الكل، لو فاكرة إنك جربتي كل أنواع الكيك استني لما تدوقي التحفة دي. كيكة طبقات خفيفة بطعم القرفة الدافي، وبين كل طبقة والتانية نكهة تفتح النفس. ويلا بينا نبدأ. أول حاجة هنبدأ بصوص الكراميل. في حلة تقيلة نحط كوباية سكر على نار هادية ومن غير ما نحركه خالص. أول ما السكر يبدأ يدوب وياخد لون ذهبي من الأطراف نبدأ نقلبه بهدوء لحد ما كل حبيبات السكر تدوب. أهم تكة هنا إننا ما نستعجلش وما نرفعش النار، لأن السكر لو اتحرق هيدي طعم مر للكراميل. لما الكراميل يوصل للون الكهرماني الجميل ننزل عليه ب3 مكعبات زبدة أو حوالي معلقتين كبار، ونقلب لحد ما تدوب تماماً. بعدها نضيف كوباية حليب بالتدريج مع التقليب المستمر، وخلي بالك لأن الكراميل هيفور بقوة ودي حاجة طبيعية جداً. لو ظهر أي تكتلات سيبيه على النار الهادية مع التقليب وهترجع تدوب لوحدها. بعد كده ندوب معلقة كبيرة نشا في ربع كوباية حليب بارد ونضيفهم على الكراميل مع التقليب، وبعدها نحط رشة ملح علشان توازن الطعم، وفي الآخر رشة صغيرة جدا من بيكربونات الصوديوم، وهتلاحظي إنه هيفور شوية. استمري في التقليب لحد ما الفوران يختفي تماماً. نصفي الكراميل بمصفى علشان يبقى ناعم ونسيبه يبرد في التلاجة، ولما يبرد هيبقى قوامه أتقل وأحلى. دلوقتي نجهز خليط الكيكة. في بولة نحط 3 أكواب دقيق مع باكت بيكنج باودر ورشة ملح، ونقلبهم كويس ونركنهم على جنب. في بولة تانية نكسر 4 بيضات ونضيف معلقة صغيرة فانيليا وكوباية ونص سكر، ونضربهم بالمضرب الكهربائي حوالي 5 دقايق لحد ما الخليط يفتح لونه ويبقى كريمي ويتضاعف حجمه. ودي من أهم أسرار نجاح الكيكة لأنها بتخليها هشة وخفيفة. بعدها نضيف معلقة كبيرة خل ونضرب ثواني، ثم ننزل ب3/4 كوباية زيت بالتدريج مع استمرار الضرب، وبعدها 3/4 كوباية حليب بنفس الطريقة علشان الخليط يفضل ناعم ومتجانس. بعد كده نستغنى عن المضرب الكهربائي ونبدأ نضيف خليط الدقيق على 3 مرات، ونقلب بالمضرب السلك أو الاسباتيولا بحركات هادية من تحت لفوق من غير تقليب زيادة، لأن التقليب الكتير بيخلي الكيك مكتوم. المفروض الخليط يبقى ناعم وقوامه متوسط. ندهن الصينية بطبقة خفيفة من الزيت ونرش معلقة صغيرة دقيق ونوزعها كويس. ننزل بطبقة رفيعة جدا من خليط الكيك وندخلها فرن ساخن مسبقا على 180 درجة تشغيل فوق وتحت لمدة 4 إلى 5 دقايق أو لحد ما تاخد لون خفيف. نخرجها ونرش قرفة مطحونة بالكمية اللي بتحبيها، وبعدها ننزل بطبقة جديدة من الخليط ونسويها برفق وندخلها الفرن تاني. في الطبقات التالية يفضل تكون الصينية أقرب للشواية شوية علشان السطح يستوي بسرعة لكن مع المتابعة المستمرة. نكرر نفس الخطوات وكل طبقة أول ما تستوي نرش عليها القرفة لحد ما الخليط كله يخلص، وهتطلع معاكي حوالي 3 طبقات حسب حجم الصينية. بعد آخر طبقة نسيب الكيكة تهدى شوية ونجيب الكراميل بعد ما برد وبقى قوامه كريمي ونوزعه على الوش كله بالتساوي، ولو حبيتي رشي رشة قرفة خفيفة على الوش علشان تعزز الطعم والشكل. سيب الكيكة 10 دقايق قبل التقطيع وهتلاقي الطبقات ماسكة نفسها والكراميل متوزع بشكل جميل والطعم خطير من أول لقمة. ولو جربتي الوصفة بالطريقة دي هتنجح معاكي من أول مرة بإذن الله. ولو الفيديو عجبكم ما تنسوش تعملوا لايك وتشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس علشان يوصلكم كل جديد. وكان معاكم تيسير أبو دهب، أشوفكم في وصفة جديدة على خير.